Bonjour. اليوم ان شاء الله on va présenter les utilisations de l'application VSchool. Alors comme que j'ai l'application gère la vie scolaire من A à Z. Contient aussi la vidéoconférence pour que les professeurs ديالنا يقدروا يديروا des cours à distance مع les élèves ديالهم. Le thème اللي ندويو عليهم ان شاء الله هو l'inscription ديال les modes de direction, l'ajout des étudiants et les parents ديالهم, gestion des classes et sections, gestion des matières, emploi du temps et la vidéoconférence. Donc ما نطولش عليكم بزاف نبداو في لا بريزونطاسيون. دونك كما كتشوفوا هنا كاين طابلو دبور في ان فيل داكتواليتي اللي كيطلع لكاع لي زوتيزاتور ديالنا. كاين دي زوتيزاتور يقدروا بارطاجيو دي انفورماسيون في هاد لي فيل داكتواليتي, كاين دي زوتيزاتور اللي ما يقدروش. دونك نمشيو لا بارتي الاساسيه هي لاجو ديال لي مون دو ديريكسيون. دونك الا مشينا هنا لليوتيزاتور غنلقاو 7 ديال لي تيب ديوتيزاتور. Les administrateurs, les enseignants, les élèves, les parents ديالهم, les comptables, les bibliothécaires et les utilisateurs en attente. غنوضح كل utilisateur بوحدو. Premièrement غنقسموهم على جوج كما قلنا. كاين utilisateur de direction هما les administrateurs ديالنا, les enseignants, les comptables et les bibliothécaires. هادو هما اللي غندويو عليهم الاولين. من بعد غيجيو les élèves, les parents et les utilisateurs en attente. D'accord. Donc في هاد لي مون دو ديريكسيون اللي دوينا عليهم لاجو ديالهم ما كاينش بيناتهم اختلاف. كاين دي انفورماسيون بازيك اللي كندخلوهم اوتوماتيكمون كنكريو ليهم ان كونط في لابليكاسيون يقدروا يتكونيكطاو فيه. غناخذ باغ اكزومبل لي زونسينيون ديالنا. دونك الا دخلت هنا اونسينيون كتافيشي ليا اون ليست ديال هاد لي زونسينيون هادو افيك لور انفورماسيون اسونسييل, لور نيميرو دو تليفون, لور ايميل اكسيتيرا. دونك الا بغيت ناجوتي ان نوتر اونسينيون كنجي من هاد لو بوطون هذا. هنا كيتافيشي ليا لو فورمولير اللي خصني نعمر, عندي ليماج ديالو, لي زانفورماسيون اسونسييل على هاد لونسينيون. واهم حاجه باش يقدر يتكونيكطا من بعد في لابليكاسيون هو النون دو يوتيزاتور اي لو مود باس. هاد النون دو يوتيزاتور هو اللي كيطابي وكيدير المود باس ديالو وكيتكونيكطا. دونك يفو فير اتونسيون في هاد لي دو انفورماسيون باش نعطيهم ليه من بعد يقدر هو يدخل يتكونيكطا. داكو اون فوا كنسالي هاد لو فورمولير كندير سوفغاردي كيتكري لي يوتيزاتور ديالي. هنا عندنا في هاد لو كا اونسينيون لا ميم شوز كتابليكا على ادمينستراتور, لا ميم شوز على كونطابل, لا ميم شوز بور بيبليوتيكير. دونك ندوز لا بارتي الثانيه اللي هي جيستيون ديال لي كلاس اي لي سيكسيون. دونك باش نمشي لهاد لا بارتي هنا عندي هاهي جيستيون ديال لي كلاس. كندخل من هنايا. دونك هنا كيتافيشيو لي كلاس ديالي. الا بغيت ناجوتي اون نوفيل كلاس كندخل من هنا. هنا عندي لو نون دو كلاس وعندي لا ليست ديال لي زونسينيون. كل كلاس عندها ان انسينيون ريسبونسابل عليها. دونك كنافيكتي ليها لونسينيون ديالها وكندير سوفغاردي. اون فوا كرييت لا كلاس ديالي باغ اكزومبل غناخذ لا كلاس بروميير اني فيها سيكسيون ا اي سيكسيون بي. سيتادير كل كلاس نقدر ندير فيها اوطون دو سيكسيون بغيت. كيما نقدر باش كل اليف تاجوتا كتكون عنده اون سيكسيون كيدخل ليها. Ça marche. Donc باش ناجوتي لي سيكسيون ديال الكلاس ديالي غندخل هنايا بارامتر اكاديميك. عندي ان منو فوق اللي فيه سيكسيون كنكليكي عليها كندخل كنلقى لا ليست ديال لي كلاس ديالي. نختار باغ اكزومبل بروميير اني وغطلع ليا كاينه سيكسيون ا اي سيكسيون بي. بغيت ناجوتي اون اوتر سيكسيون كنجي هنايا كنوريك على هاد لو بوطون كنطابي لو نون ديال السيكسيون ديالي, لونسينيون ريسبونسابل على هاد لا سيكسيون و لا كلاس. اون فوا كنطابي هاد لي زانفورماسيون بيان سور كيطلعوا ليا. فاش مهمه هاد لا جيستيون ديال لي سيكسيون اي لا جيستيون ديال لي كلاس هي فاش غنبغي ندخل لي زيليف ديالنا خاص يكونوا كينتميو لون كلاس اولا اون سيكسيون. هادشي اللي غيدينا ان شاء الله لاجو ديال لي زيليف ديالنا. دونك لاجو ديال لي زيليف نقدروا نديروه بثلاثه ميثود. لا بروميير ميثود هي نمشي انا ناجوتي لي زانفورماسيون ديال شاك اليف بوحدو افيك سي بارون. الوغ لاجو ديال لي زيليف ديالنا كاينين ثلاث لي ميثود ديالو. سا مارش. لا ميثود الاولى هي كنجي من هنايا انسكريبسيون وكيطلع لي فورمولير فيه لي زانفورماسيون ديال ليليف اللي باغي ندخل. كندخل لي زانفورماسيون اسونسييل ديالو كما قلنا النون دو يوتيزاتور والمود باس مهمين. من بعد كتجي لا بارتي فين غير خصني ندخل لا كلاس ديال ليتيديون ديالي و لا سيكسيون ديالو. اون فوا كنختار من هنا لا كلاس
كيطلعوا لي لي سيكسيون اللي كاينين في ديك لا كلاس كنختار اين سيكسيون. بيان سور كاين هنا ترونسبور وكاين لا سال دو كلاس اللي كيقرا فيها هاد ليليف اون اوبسيون كون بو اجوتي من بعد. دونك هنايا عندي ابري لي زانفورماسيون ديال لي بارون. دونك الا درت هنايا الا كنت ديجا مدخل لي بارون ديال اللي كنجي هنا كنختار من لا ليست دو سيليكسيون. سينون كنجي كندير نوفيل انسكريبسيون كندخل لي زانفورماسيون ديال هاد لو بارون. Après, qui jouent les informations complémentaires, les conditions et les maladies de l'élève, les allergies d'ILO, le médecin personnel d'ILO, téléphone de médecin, la personne autorisée à lui accompagner ou le téléphone de la personne, bien sûr de la personne à part ses parents. Ou qu'on dit l'inscription de l'élève. C'est la première méthode. Il y a une deuxième méthode, il y a l'élève qui dit l'inscription d'ILO. Il est déconnecté de l'élève. Il est déconnecté. غيطلع لي هنا لا باج دو كونيكسيون فيها هنا ان بوطون ديال كريي ان كونت. الا وافقت عليه غيطلعوا لي لي تيب دو كونت اللي نقدر نكريي. c'est-à-dire une demande d'inscription soit d'un enseignant soit d'un étudiant soit ديال لي بارون نيت. دونك لي étudiants لي بارون ممكن نباسي ليهم هاد لو ليان وهما يدخلوا لي زانفورماسيون ديالهم. من بعد غيخصني انا غنفاليدي دوك لي زانفورماسيون. C'est-à-dire يدخل le nom ديالو le prénom ديالو le nom d'utilisateur l'email يختار la classe ديالو يختار une section في الكلاس يدخل كاع هاد لي زانفورماسيون يدير créer un compte. une fois كيدير هاد الشيء هذا كامل كنجي انا كندخل كادمينستراتور غنعاود نتكونيكتا بلو كونت ديالي او كان فاليدي هاد لو كونط. ملي كان فاليدي الا عقلنا من هنا من لا بارتي يوتيليزاتور كانت عندنا واحد الكاتيجوري ديال يوتيليزاتور اون اتون. دونك من هنا كندخل وكان فاليدي لو كونط ديال ليليف ديالي او ديال البارون. كاينه لا ميثود الثالثه هي ندخل من هنا من اليف وهنا عندي لامبورطاسيون ديال لا ليست ديال لي ستوديون ا بارتير دان فيشي اكسل. دونك هذاك الفيشي اكسل خصني نكتبو على حساب هاد التمبليت اللي نقدر نتيليشارجيها من هنا. كنتيليشارجي التمبليت ديالي كنحط فيها لي زانفورماسيون ديال لي ستوديون وكنجي لهنا كنختار لا كلاس حيت بيان سور كندخل بار كلاس. كنختار لا كلاس ديالي باغ اكزومبل بروميير اني كنختار سيكسيون بي وكندير لهم التمبليت ديال هذيك لا سيكسيون بي وكنحطها هنايا في شوازير لو فيشي وكندير تيليشارجي اوتوماتيكمون هاد لي ستوديون كيدخلوا لي زانفورماسيون ديالهم. داكور. كاينه اوبسيون واحده اخرى هادي ماشي ديال لامبورطاسيون سي بور لو تيليشارجمون ديال كاع لي ستوديون اللي عندي هي هادي تيليشارجي هاد لي ستوديون. دونك كيما شفنا نعاود كاين 3 ميثود. لا بروميير ميثود هي ندخل اتيديون بار اتيديون كندخل لي زانفورماسيون ديالو ا بارتير انسكريبسيون من لو فورمولير ياك وتما كنقدر ندخل لي زانفورماسيون ديال لي بارون. سينو نقدر نعطي لي زيليف لو ليان ديال لابليكاسيون ديالي هما كيديروا دو دوموند دانسكريبسيون فيهم كاع لي زانفورماسيون وانا كنجي من بعد كنفاليدي. لا ميثود الثالثه هي لامبورطاسيون هي ا بارتير هاد لونغلي اللي كنشوفوا فيها كندخل اليوتيليزاتور كندخل الاليف كاين عندي اوبسيون ديال ابلودي. دونك هنايا كنحط تمبليت كنتبع التمبليت ديال اكسل كنحط فيها لي ستوديون ديالي امبورطيها السيستم اوتوماتيكمون كيطلع لي هاد لي ستوديون. دونك ندوزو الكاتريام تيم اللي غندوي عليه ان شاء الله هو الجيستيون ديال لي ماتيير. دونك الا مشيت لهنايا الجيستيون ديال لي كلاس غندخل باغ اكزومبل البروميير. دونك الا دخلت هنايا لا سيكسيون ديالي كنلقى لي ماتيير ديال هاد لا سيكسيون. باغ اكزومبل نم اجوتي اون ماتيير ديال فرونسي. الا مشيت للسيكسيون بي دونك هي اجوتي لها نفس لا ماتيير. دونك كناجوتي لا ماتيير ديالي مره واحده وكنلقاها في لي دو سيكسيون كل وحده عندها بروفيسور ديالها. دونك الا وافقت على لا ماتيير ديالي كنلقى طابلو دو خاص بديك لا ماتيير. دونك فيه كاع لي زانفورماسيون ياك لي زاكتيفيتي ديالنا اوتوماتيكمون كدير اون اكتيفيتي كيكون ان دوفوار ولا ان اكزامان كيطلع ليا في هاد لا ليست ديال لي زاكتيفيتي. بيان سور لي زيليف اللي عندي في هاد لا ماتيير. هنايا عندي لا جيستيون ديال هاد لا ماتيير. دونك هنا عندي لي زيكزامان اون لين
اللي ممكن نصيب. هنا عندي لي دوفوار، هنا عندي لي فوروم، لي ماتيريال ديتود. لي ماتيريال ديتود مهمين حيت فيهم حيت هنا كيكون لي فيشي اللي ممكن بارطاجيهم مع لي زيلاف ديالي. وهنايا لي نوت ديال لي زيلاف. ça dépend le nom des élèves على حساب لي سيمستر اكسيتيرا. نمشيو لومبلوا دو طون، التيم الخامس اللي هو امبلوا دو طون. دونك الا مشيت لهنايا عندي امبلوا دو طون. دونك هنا كنختار لا كلاس ديالي اللي باغي اجوتي ليها باغ اكزومبل بروميير اني، وكندير اجوتي. وهنايا كنختار عندي ان فورمولير اللي كندخل فيه لي زانفورماسيون. بيان سور لومبلوا دو طون كيتكريا باغ سيكسيون، سيتادير كل سيكسيون عندها امبلوا دو طون ديالها، ماشي كل كلاس، حيت لي كلاس كما قلنا فيهم دي سيكسيون. دونك كنختار لا كلاس، كنختار لا سيكسيون، كنختار لا ماتيير. كطلع لي هنا لا ليست ديال لي ماتيير ديال ديك لا كلاس. كطلع لي لي جور، بيان سور واش لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي، وبيان سور هادشي كيبقى يتعاود كل سيمين. وكنختار لي زور ديالي على حساب واش افون مينوي ولا ابري مينوي. وكان اجوتي لي زانفورماسيون ديال لومبلوا دو طون ديالي. باغ اكزومبل الا مشيت لا كلاس في سكول، دونك هنايا عندي لاندي ماردي ميركودي. و باغ اكزومبل جودي عندي مثلا اون سيونس من 9 ل 11، اون سيونس من 12 ل 2، اون سيونس من 3 وقسمين حتى ل 5. هاد لي سيونس نقدر اكسيدي ليهم من الفيديو كونفيرونس ابارتيغ هاد لو لين. وهو نفس هاد لو لين كيكون عند لي زيليف ديالنا. دونك بلوتو بدينا شويه في لابارتي فيديو كونفيرونس. ابارتيغ لومبلوا دو طون كيقدروا لي زيليف ديالنا يدخلوا لا كونفيرونس ديال البروفيسور ديالهم. وكما كتعرفوا كل بروفيسور عنده لا كونفيرونس ديالو. دونك هذه لا بارتي الاولى ديال الفيديو كونفيرونس. دونك بدينا بها. نكمل الا مشينا شفنا منين نقدروا ناكسيديو. غنشوفوا شكون اللي يقدر يدير لا فيديو كونفيرونس اللي هو بيان سور لو بروفيسور ديالنا. دونك الا ديكونيكتيت من هنايا وغندخل اون طونك بروفيسور، غندخل ان كونت بروفيسور. كما كتشوفوا هنا عندنا الطابلو دو بور ديال البروفيسور ديالنا. زايده فيه حاجه وحده على الطابلو دو بور ديال اي يوتيليزاتور واحد اخر اللي هو الفيديو كونفيرونس. الفيديو كونفيرونس حدي كندخل ليه كتبدا لا سيونس ديالي اون لين، وكيدخلوا لي زيتيديون ديالي كيقدروا يدخلوا يشوفوا لا فيديو ديالي، يقدروا اسيستيو للكور ديالي. دونك هادو هما لي بوين اللي شفنا في لا فيديو. دونك ان بتي ريكاب. شفنا لانسكريبسيون ديال لي مون دو ديريكسيون، شفنا لانسكريبسيون ديال لي زيتيديون ديالنا ولي بارون ديالهم. كما شفنا كاين 3 ميثود. شفنا جيستيون ديال لي كلاس اي لور سيكسيون، جيستيون ديال لي ماتيير. كل ماتيير عندها طابلو دو بور ديالها خاص فيه كاع لي زانفورماسيون اللي ممكن يحتاجهم لي ستوديون، وفيه كاع شنو ممكن البروفيسور ديالنا يعطي لهاد لي زيتيديون. عندنا شفنا لومبلوا دو طون، كيفاش ممكن نكريي لومبلوا دو طون. وعندنا شفنا لي فيديو كونفيرونس. دونك هادشي اللي كاين بور لابليكاسيون في سكول. بون شانس اي اوفر.